شنو؟ خذ ابني. اقول لك هنا نهر دجلة. لا توصل لا توصل. وقف قعد. أنبع من المرتفعات الواقعة في جنوب شرق تركيا. تعلم هاي يقول لك نهر دجلة. يقول لك شنو ما شوف تصب بعدة روافد من الجانب الأيسر، وهي الخابور. انت ما تقعد قاعد تحوص. يوجد في وطن العراق من المواد المائية. ما تحوص. خلنا نقابل الولد. أطلع لك الولد تريده؟ أطلع لك الولد. شنو؟ شو هذا ابني يطلع الباص. لك ابني يطلع الباص.